السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في فيديو جديد لقناة محب عصافير الزينة والكوكتيل. في الفيديو ده إن شاء الله هكلمكم عن معلومة مهمة جدا، واتسألت كتير فيها في التعليقات بتاعتكم على بعض الفيديوهات عن الكوكتيل. إزاي أعرف الذكر من الأنثى في الكوكتيل، سواء كان ألبينو، لاتيني، مصبح، حبشي، إيزابيل، أيا كان النوع. في عندي ثوابت في معرفة الذكر من الأنثى، وفي بعض المتغيرات. الثوابت عندنا في اللي هي إزاي أعرف الذكر من الأنثى. النقطة الأولى أو المعلومة الأولى إني أعرف بيها الذكر هي التغريد، إن الذكر بس هو اللي بيغرد. يعني الأنثى بتغرد لا، نادر جدا جدا جدا، يعني ممكن من الحالات اللي هي صعب إنك تشوفها أو تلاقيها، إنك تلاقي أنثى بتغرد. الأنثى بس إن هي صياح بس، يعني بتصيح صياح كده لكن مش تغريد. فالنقطة الأولى معاني هي التغريد، دي الحاجات الثابتة. النقطة الثانية الثابتة معانا برضو إزاي أعرف بها الذكر من الأنثى، الوقفة بتاعت الطائر. الأنثى بتكون الأقدام متباعدة، ما بتكونش قريبة، عشان فتحة الحوض وعشان عندها الرحم وفتحة الإخراج اللي هي بتخرج منها كده، تولد كده البيضة، بتبيضها يعني. فبيكون فتحة الحوض عندها أوسع من الذكر، يعني بيكون الأقدام متباعدة. كمان في عندنا بعض النقط اللي هي برضو ثوابت، ولكن بيحصل فيها أوقات بعض المتغيرات، زي التاج بتاع الذكر. شايفين دول شبابات، طبعا انتوا شفتوا الفيديو اللي فات اللي انا عزلت فيه دول الشبابات. لو حد منكم كده يقدر يقول لي انه فيهم الذكر من الانثى، اهو كده اقرب لكم الصورة شوي وهتشوفوا كده. ادي كده طائر، وادي كده الطائر الثاني. كده من الشكل والثوابت اللي انا عارفها، اللي على الوقاف اللي على الاكالة ديتي ده الذكر. طيب ازاي عرفت انه هو الذكر؟ التاج بتاعه مدبب كده من فوق، عندي اخر كم ريشة كده طالعين في التاج. التاج بتاع الذكر بيكون اطول من الانثى، وبيكون طبعا في السن الصغير بيكون الريش غزير، لكن لما بيوصل لمرحلة البلوغ بيكون الريش خفيف، وبيكون مدبب ملموم كده متجمع كده لحد أعلى نقطة. بعكس دي اللي هي الأنثى، الريش بتاعها بيكون غزير وقصير، ما بيكونش كده يعني طويل زي الذكر. كمان في علامة تانية اللي هي شايفين الخد الأحمر دي عند الذكر، بيكون يعني شبه دايرة متكاملة، بعكس الأنثى بتكون كده هي طويلة طول كده سنة لتحت. دي النقط اللي هي حتى فتحة الأقدام بتاعته، شايفين كده الذكر أقدامه كده قريب، رغم إن دول لسه صغيرين، يعني لسه ما زادش كده ما وصلوش مرحلة البلوغ. أنا بتكلم طبعا النقط دي كلها اللي أنا بذكرها في الفيديو دي عند مرحلة البلوغ، اللي هي الوقفة بتاعت الطائر. طبعا تختلف من الزغلول الصغير أو الشبابات عن الطائر البالغ، الذكر البالغ أو الأنثى البالغة. دي وقفة الطائر. شايفين كده الأقدام متباعدة، التاج غزير وقصير، لون الخد بتاع الأنثى بيكون يعني مش واخد شكل الدايرة بالظبط، بعكس الذكر بيكون واخد كده شكل الدايرة بالظبط. شايفين الفرق بينهم؟ دول شبابات، طبعا دول في عمر خلاص 45 يوم. لكن انت لما بتشتري، طبعا انا دايما بنصح اي حد بيشتري كوكتيل بيشتريه كده سن الشبابات عشان يتأقلم على الجو اللي عندك. ما تجيبش حاجة كبيرة لسه هتتأقلم على درجة الحرارة عفوا درجة الحرارة والرطوبة والمكان والألوان والإضاءة والتهوية. طبعا لما تجيب كده طائر صغير بيبدأ عندك بيتأقلم على كل الجو المحيط به. طيب كمان في معلومة تانية، بس دي تلاقيها في الأنثى والذكر البالغ. في الأنثى إلى جانب إنه قلنا الذكر بس بيغرد، الأنثى مش بتغرد. وقفة الأنثى
الأقدام بتكون متباعدة بعكس الذكر بتكون متقاربة. طبعا ده بيبان لما تكون واقفة على الوقافة، يعني ما اجيش كده الاقي الطائر كده واقف لي على القفص كده وماسك السلك وبيتسلق كده واقول لا هي دي الانثى وهو ده الذكر، لا. لما بيكون واقف على الوقافة في وضعية طبيعية ما فيهاش اي نوع من انواع المشاكل، يعني لا هو خايف ولا هو بيتحرك ولا حاجة، لا بيكون كده وضع طبيعي، وضع سكون كده ليه. فكده الوقفة. كمان في الريش أعرف بيه كده الأنثى لما بتكون وصلت لمرحلة البلوغ بيكون الريش كده من عند الحوصلة لحد أسفل البطن بيكون عامل كده فارق، يعني كده الريش كده جزء كده مايل على اليمين وجزء مايل على الشمال، لكن بيكون خفيف، خط خفيف من عند الحوصلة زي ما انتم تشوفوه كده في الصورة اللي هتظهر دلوقتي. اللي على اليمين دي الأنثى، شايفين الوقفة بتاعتها، واللي على الشمال ده الذكر، وشايفين خط الفارق اللي هو ظاهر كده من عند الحوصلة إلى أسفل عند البطن. طبعا دي الأنثى البالغة وليست الشبابات. يبقى عندنا الثوابت اللي هي التغريد، الذكر بس بيغرد. لون الخد، الذكر بيكون مدور، الأنثى ما بيكونش مدور كده الخد عندي. التاج بيكون الذكر التاج بتاعه مدبب ومرتفع كده أعلى من الأنثى بيكون التاج غزير وما بيكونش كده مدبب كده مرتفع لدرجة عالية. وقفة الطائر الكوكتيل أيا كان النوع، الوقفات والحاجات دي انت بتعرفها كده من شكل وخبرتك اللي بتكتسبها كده من تربية الكوكتيل. بيكون وقفة الأنثى متباعدة، شايفين كده. أوريكم حاجة ثانية، طبعا ده الحبشي، طبعا شايفين كده حجم التاج، طبعا مش ظاهر، خفيف شوية اللون، لكن حجم التاج مرتفع ومدبب. طبعا الأنثى اللاتيني هي قاعدة كده راقدة على البيض. طيب نشوف الذكر دي، طبعا ده باين بالنسبة انه الريش بتاعه رمادي، طبعا برضه راح كده الأنثى هيزيح من البيض. شايفين حجم التاج ده الذكر البالغ، حجم التاج كده مدبب ومرتفع إلى أعلى درجة. طيب هنا برضو عندنا ذكر، طبعا تاني شغل ليه ما شاء الله، الأنثى بيضة ومحضنة البيض، شايفين هو كمان بيدافع عن العش. في معلومات تانية، سواء تقاطع كده في الريش بتاع الديل بنعرف منها الأنثى لها شكل معين والذكر له شكل معين في التقاطعات اللي بتظهر. طبعا أنا بالنسبة إنه العصافير كلها ما شاء الله بتنتج، ما أقدرش أمسك أيا كان سواء ذكر أو أنثى وأفحصه كده بإيدي وأوريه لكم، فاعذروني يعني من النقطة دي يعني، لكن أحاول كده. شايفين كده بسم الله ما شاء الله. هنا عندنا الذكر المصبع اللي على اليمين، ودي الأنثى اللي هي الفون دي كده اللي على الشمال. شايفين الوقفة، طبعا يعني ممكن تكونوا متقاربين، لكن شايفين الوقفة بتاعت الأنثى اللي على الشمال دي كده، شايفين فتحة الحوض، الأقدام متباعدة، شايفين الذكر المصبع، شايفين كده التاج. دي العلامات الثابتة اللي أنا أقدر أحددها كده بالنظر. طيب في علامات لازم أنا أحددها، إني لازم أمسك الطائر بإيدي وأفحصه. العلامات دي إن هي بفحص كده تقاطعات الريش، طبعا بتختلف من كل نوع، اللاتيني عن الألبينو عن الحبشي عن المصبع عن الإيزابيل، كل نوعية وحسب الألوان اللي فيها بتختلف التقاطعات اللي في الديل أو في الأجنحة من أسفل من تحت، يعني مش من فوق كده عشان مثلا ما يختلطش علي الأمر. فدي طبعا تحتاج لفحص، وأنا عشان بس العصافير عندي يعني ما شاء الله بتشتغل ما أقدرش أفحص وأخوفها وأرعبها، فاعذروني من الحتة دي يعني. طيب إيه الفحص تاني اليدوي؟ الفحص اليدوي إني كده بمسك كده الطائر وبمشي إيدي كده من عند عظمة الصدر لحد فتحة الإخراج. الذكر بيكونوا العظمتين قريبين جدا، والأنثى بيكونوا العظمتين عند فتحة الإخراج بعاد. ليه طيب كده وكده؟ يعني ليه الذكر كده بيكونوا قريبين وليه الأنثى بيكونوا بعاد؟ طبعا بتختلف لأنه الأنثى بتبيض، فلازم فتحة الإخراج العظمتين دول اللي عند فتحة الإخراج بيكونوا بعاد عشان يساعدوا الأنثى في وضع البيض، بعكس الذكر. طبعا شايفين كده يعني لما بنكون قريب كده وبتكلم منهم، طبعا ده مشكلة كده بتحصل كده، دايما الذكر بيحاول يفرض السيطرة بتاعته
على العش. فدي بعض المعلومات اللي اتسألت كتير فيها، وحبيت اني اصور لكم فيديو. حتى هنا شايفين كده وقفة الأنثى من وقفة الذكر، بيكونوا منكم يعني قريبين، لكن في الصورة بص ركز كده في الصورة اللي هتظهر لك دلوقتي، هتلاقي الأنثى اللي على اليمين فارق الشعر اللي هو عند الصدر، واللي على اليسار الذكر. هتشوف الوقفتين وهتشوف مدى الاختلاف. أتمنى أني أكون قدمت لكم معلومة تفيدكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.